غاليين أهل مصر، أهلا بكم في حلقتنا النهارده. في للأسف حادث حصل من حوالي أسبوع في الغردقة. الحادث ده غرق سفينة سفاري اسمها سي ستوري. السفينة دي سفاري، يعني إيه سفاري؟ يعني بتطلع رحلة 4 ل5 أيام في البحر من مرسى علم للغردقة. المركب كان عليها 31 سائح جنسيات مختلفة، وعليها 14 فرد مصري الطقم. المفروض كانت ترجع من رحلتها يوم 29، إلا إن هي يوم 26 كان يوم عواصف غير عادي والموج أكتر من 3 متر، فموجة عاصفة قابلت المركب شقتها واتقلبت، المركب غرقت. للأسف إن مفيش في إعلامنا حد بيطلع يقول للناس الحقيقة اللي حاصلة إيه، فالناس بتاخد أخبارها من وكالات الأنباء العالمية، وإحنا طبعا الدنيا كلها بتحبنا. تيجي تبص تلاقي علينا حرب غير عادية، بوستات نازلة على السوشيال ميديا إن مصر دولة بلا حكومة، ومصر حكومتها ما عملتش حاجة والناس ماتت مع العلم بقى إن الحادث حاجة تشرف جدا جدا جدا. أولا الحادث حادث قضاء وقدر، ما فيهوش لا إهمال ولا في حاجة، ده عاصفة قامت فجأة، الموج عالي قسمت المركب، دي حادث ممكن يتعرض لها أي حد وفي أي وقت. إلا إن الإنقاذ تم إزاي؟ الإنقاذ تم بتحريك قطعة بحرية مهمة جدا من قاعدة برنيس وطيارات هليكوبتر، وتم انتشال جميع اللي موجودين على المركب. كل المفقود لغايه النهارده، لغايه وانا بكلم حضرتك 6 مفقودين، لا ليهم لا جثث ولا هم موجودين، مع العلم ان بعد 48 ساعه طلع واحد حي. عايز اقول لحضرتك ان اللي حصل في حاله الانقاذ ده اعجاز، ان انا اطلع 45 واحد، يبقى المفقود عندي فيهم 6 والوفاة 6، يعني 12 من ال45 في مركب غرقانة وفي البحر الأحمر وفي يوم عواصف. فدي حاجة كويسة، مش كويسة، دي حاجة أكتر من ممتازة. لازم ننوه إن في أحد الغطاسين الخبرة في الغردقة الكابتن علاء خطاب، ده راجل نزل غطس للأعماق وجاب أخوه من داخل إحدى الكباين حي بعد حوالي من 40 ساعة، وجاب أكتر من واحد تاني. اللي حصل من الإنقاذ ده بيتدرس في أي حتة، ولكن للأسف إن إحنا سايبين أخبارنا وسايبين مشاكلنا فريسة سهلة للإعلام المعادي. أنا هعرض لحضرتك على الشاشة بعض البوستات اللي نازلة من جماعة من ولاد العم الإسرائيليين، على شوية من قناة الجزيرة، على شوية من سكاي نيوز، الكل بيتحدث عن إهمال الحكومة المصرية، مع العلم إن اللي طلع الضحايا كلهم على الحكومة المصرية. ولكن هو الهدف إيه؟ الهدف إن أنا أضيع عليك موسم رأس السنة في الغردقة أو شرم. الهدف عليك ان انا انشر ان البلد ما فيهاش امن ولا فيها امان، وان الناس بتغرق والناس بتموت، فاليوم الحجوزات تتلغى. لازم تعرف ان انت عندك اشغال في الغردقه وفي شرم بقالنا اكتر من سنه الحمد لله معدي ال100%. فتقوم الدول دي تعمل ايه؟ لازم تغير وجهه السياحه بتاعت الناس اللي جايه لك لحته تانيه، فتستغل حاجه زي كده وتعمل بقى من الحبه قبه زي ما بيقولوا. ولكن احنا السبب في كده، لان احنا ما فيش حد من عندنا بيطلع يقول اللي حصل ايه بالظبط. انا بعرض لحضرتك دلوقتي الناس اللي طالعه اللي جايبينها كانوا غرقانين ومطلعينها على الزوارق، دي زوارق حربيه، والجيش طلع والجيش نفذ كل ما هو مطلوب واتعمل، اللي ما فيش اي حد في العالم يقدر يعمل اكتر منه، مش كده ولا ايه؟